ندرس لي ميلانج هوموجين لي ميلانج هيتيروجين، خلائط متجانسة والغير متجانسة. إذن الخليط، بالنسبة للخليط un mélange est formé de deux ou plusieurs constituants différents. الخليط الخليط هو جسم مثلا كيكون خليط أو كيكون بيور، دونك ان كور، دونك يقدر يكون ميلانج كوم il peut être un pur un corps pur، يعني جسم خالص كيتكون من دي كونستيتيون مكونات كيمدايرين إيدونتيك. بينما بالنسبة للميلانج est formé de deux plusieurs constituants différents. On a les constituants sont identiques بالنسبة للخليط هنا جسم خالص. الخليط est constitué par des constituants ou formé par des constituants de plusieurs constituants communs. دونك مكونات كما هي كيف هي مختلفة. des constituants différents. Donc ça c'est un mélange. Un mélange peut être formé d'un liquide et d'un solide. مثلا بحال الخليط يقدر يكون مكون مثلا من السائل والصلب، مثلا بحال هاد او ارجيلوز لين ريفيير، مثلا الماء اللي كيكون فيه الطين او التربة من مثلا شي نهر. ولا هاد الخليط يمكن يكون من دان ليكيد دان غاز، مثلا كي بحال هنا دونك اينو غازوز، هنا كاين ليكيد زائد غاز ان ميلونج. كاين هاد النوع هذا، وكاين نوع ايضا دو ليكيد مثلا دو ليكيد باغ اكزومبل الكول مع الماء، كحول مع الماء il peut être formé des gaz. ويقدر يكون هاد الخليط مكون من الغازات، وخير مثال اللي غادي نقدر يكون عندي مثلا هو الهواء. c'est un mélange خليط اللي هو ماذا اللي هو مجموعة من الغازات، اللي بينها غادي نشوف ثاني هلالي ثاني أزوت، ثاني أكسجين وغازات أخرى بنسب مختلفة. إذن un mélange peut être constitué de deux plusieurs constituants solides. تقدر تكون صلبة. c'est un mélange solide، يعني كان ديك المكونات مثلا صلبة في الجسم أو الخليط هو صلب. و ce type de mélange provient généralement de mélanges ayant existé à l'état liquide ou à l'état visqueux. بالنسبة للإيطا ليكيد مثلا كي بحال الماء، و ليطا فيسكو مثلا بحال الزيت حتى هو سائل ولكن كيكون لزيج. ان ميلونج اكو واحد الخليط اللي كيكون هنا مائي ولا مميح contient de l'eau et d'autres constituants. في كنسميه ان ميلونج اكو مي بين المكونات ديال هاد الخليط غيكون الماء. يقدر باغ اكزومبل نبقى نعطيك مثلا ان ميلونج اكو نقولك شنو هما لي كونستيتيون ديال هاد الخليط، غتقول لي لي كونستيتيون هما دوك الدقائق لي بارتيكول ولا لي موليكول ديال الماء. بارمي لي كونستيتيون ديال هاد الماء، لماذا؟ لحقاش كاين هاد لو مو اكو كنقصدو بيه لو زائد دوطرو كونستيتيون. دونك هذا انسويت. بالنسبة للأنواع لي تيب دي ميلونج، نوع بون ماشي كنقولو لي تيب، ولكن بون باللغة العربية كنقول نوع خلائط. كاين جوج ديال الأنواع، كاين متجانس وغير متجانس. بالنسبة لنا التجربة خدينا باغ اكزومبل هنا الماء مع المانت، وهنا خدينا ان جو داناناس افيك سا بيبل.
بون هذا غيكون عندي واحد الخليط اللي كيتسمى متجانس، لأننا غنستعملو هنا يعني الملاحظ اللي هو لوي نو، العين ديال الملاحظ كتسمى العين المجردة، بينما هنا غيكون عندي خليط من عدة مكونات التي يمكن رؤيتها بالعين المجردة. دونك غادي نشوفو نوع ديال الخليط، كاين متجانس وغير متجانس. دونك بالنسبة ميلانج فيه دو تيب، نوعان، كاين هوموجين و كاين هيتيروجين. بالنسبة للهوموجين on ne peut pas distinguer entre les constituants, ou là on peut dire entre ces constituants. Donc on parle كنتكلمو على الخليط ces constituants لا يمكن التمييز بين مكوناته بالعين المجردة à l'œil nu. ici بالنسبة للخليط الغير متجانس مثلا on peut distinguer، وكنكمل لافراز ديالي، يمكن التمييز بين مكونات استعمال العين المجردة. لحقاش علاش أنا كنقول العين المجردة مهمة هنا، العين المجردة لأنه يقدر نستعمل الميكروسكوب، المجهر غادي يتبدل، يعني قد تبدل. مثلا يقدر نقولك خليط متجانس إلى ويقدر يكون غير متجانس استعملت المجهر. دونك دائما هنا خصني ندقق. قالك ان ميلونج دي ليكيد، خليط من السوائل، ايتيلين هوموجين او هيتيروجين، هل هو متجانس ام غير متجانس. كاين واحد التجربة مهمة جدا يمكن لكم فوميم ديروها في لاميزون. عندك الكحول مع الماء كنخلطوهم، هاد الخليط اللي كيعطيني، دونك نقدر نقولك الماء الكل بوحدو بيغ خالص، الماء بوحدو خالص، في كنخلطيهم كيعطيوني خليط. لماذا؟ لأنه كونستيتوي بار دو كونستيتيون، ما بينهم الكول وكاين لو. هذا الجواب الأول. الجواب الثاني، واش هاد الخليط متجانس أو غير متجانس؟ il faut dire que هاد le mélange homogène. لماذا؟ on peut pas distinguer entre les constituants ديال هاد الميلانج formé de l'eau et de l'alcool. بينما la deuxième expérience، عندي الماء وكنضيف له، بون أنا كنضيف الزيت، كنضيف هنا الزيت، كنضيفو هنا الزيت، دونك لويل، وبعد التحريك هنا كنحركو غوميي، دونك غوميي هي كنحركو. كنلاحظو بأن هادوك الجزء، هاد الدقائق ولا كنسميوهم حنا كيتسماو هاد اولا هاد الفقاعات حقاش ديال الزيت مع ديال الماء، كتلاحظها كيفاش مدايرين هنا. في كنخلطو يعني في بحال كنخربق انا الخليط، ولكن غير يعني في كنخلي الخليط يعني في حالة سكون في التوازن ديالو، كيتكونو عندي جوج ديال كيتسماو طورين، كيكون عندي جوج ديال لي فاز او طبقتين، كاينه وحده فيها الزيت وهنا فيها الماء. كاينين مجموعة ديال الأسئلة كتطرحو هنا. أولا، واش هذا خليط؟ نعم، سي ان ميلونج، لأنه كونستيتوي من دو كونستيتيون اللي كاين هو الزيت والماء، دو كونستيتيون كيمدايرين ديفيرون. الأولى. واش هوموجين ولا هيتيروجين؟ il faut dire hétérogène. Pourquoi? Parce que on peut distinguer entre les constituants ديال هاد لو ميلونج. كاين لو لوي وكاين لو.
لاطر كيستيون كتعلق بواحد لا لوسون كنا ديجا فشناها، سي لا ماس فوليميك. Par exemple, pourquoi lui se trouve au-dessus de l'eau؟ لماذا الماء الزيت يوجد يعني فوق الماء؟ بسيطة جدا، لأن الكتلة الحجمية كتكون أصغر من كتكون صغيرة على ديال الماء. مثلا إلا كانت عندو الكتلة الحجمية ديالو هي 1 غرام سنتيمتر، 1 غرام على سنتيمتر كيوب، غتكون لا ماس فوليميك تزيد صغيرة، تكون 0 كيلكو شوز. دونك جو مباس. دونك هذا اش كيتسمى؟ هذا عنده واحد السمية. مثلا في كان يكون عندي واحد الخليط من الماء والزيت وكنحركو، كيعطيني واحد الظاهرة كتسمى إيميلسيون. هاد ليميلسيون كتسمى خليط مستحلب. مستحلب هو فين كيكون يعني كيتخلطو ليا القطرات ديال الماء والزيت. إذا هنا غادي نعتمدو على النموذج الدقائقي اللي كنا شفناه فيما سبق، ce qu'on appelle le modèle particulier de la matière. بالنسبة للماء غادي نمثلوه par des particules des boules rouges، كريات حمراء. l'alcool par des boules bleues، et بالنسبة للزيت par des boules qui sont jaunes. Et donc ici هنا تيقولك غنعطيو لو موديل بارتيكولير ديال لي ميلونج، لأنه هنا عندي هادو نقدرو نقولو دي كونستيتيون اللي غادي نخلطهم. ils vont former des mélanges. Le premier mélange est formé de quoi? De l'eau et de l'alcool، من الماء والكحول. ونحنا نعلم أن هاد الخليط كي نداير هو خليط متجانس، إذا ميمكنليش نميز بين المكونات ديالو، وبالتالي وكاين واحد لو مو اللي كيتقال هنا هو ميسيبل، لأن تو ميلونج هوموجين هادوك المكونات ديالو كتكون قابلة للامتزاج، ميسيبل، خاصة بالنسبة إلا كان عندي سائل. مثلا عندي الماء، كحول، دو ليكيد، هذا سي ان ميلونج هوموجين لأنه هادوك المكونات قابلة للامتزاج. وبالتالي النموذج الدقائقي كنخلط ما بين هاد لي بول اللي كيكونو روج ديال لو، ولي بول ديال الالكول اللي كيكونو بالزرق. بالنسبة للزيت والماء كيكون نون ميسيبل، غير قابل للامتزاج. إذا جو ريبريزونط الماء باغ دي بول كي سون روج بالاحمر، كيكونوا لتحت والفوق، وكيكونوا معزولين ما مخلطينش، والفوق باغ دي بول جون اللي كيمثلوا ليا الزيت. دونك ليكيد ميسيبل بالنسبه ليكيد ميسيبل غيكون عندي بالنسبه لهاد لا فيغور، ونون ميسيبل غيكونوا بالنسبه لهاد لا فيغور. اذا بالنسبه للجغوتيين دي ليكيد ميلونجي يعني سوائل مختلطه peuvent donner donc un mélange homogène و un mélange hétérogène. دونك سوائل مختلطه مثلا كي بحال الماء والكحول يعطينا واحد الخليط متجانس، بينما هاد السائلين اللي مختلطات عطينا واحد الخليط غير متجانس. اذا القاعده كتقول لك هاد لي دو ليكيد باغ اكزومبل الا كانوا ميسيبل يعني قابلين للامتزاج بحال الماء والكحول، الخليط كيكون هوموجين متجانس. بينما كانوا السوائل غير قابلين للامتزاج فإن الخليط يكون hétérogène. سي دو دونك دون زين إيميسيون فواحد الخليط مستحلب من الماء ووسائل أخرى مثلا كالزيت ولا مثلا الماء ولا مثلا بحال بترول. لي غوت دو سو ليكيد يعني القطرات ديال هاد الزيت غايست فيزيبل دون لو، تبقى ظاهرة ولا ترى يعني فيزيبل يعني يمكن رؤيتها في هذاك الماء. بالنسبة للوتر باراغراف جو بونس لو ديرني باراغراف، ان ميلونج ليكيد واحد الخليط من السائل والغاز، هل هو متجانس
أم غير متجانس. إذا مثلا هاد المشروبات اللي كيكونو الغازية، مثلا هنا غتقول لي أستاذ في الكاس راه كيبانو دوك الفقاعات اللي ديال الغاز، لكن حنا توجور كنبقاو نحددو واش النوع واش هوموجين ولا هيتيروجين في كيكون في الحالة ديالو في كيكون أوروبو في السكون ديالو. مثلا كيكون الماء في السكون ديالو، راه هاد الماء سي ان خليط لحقاش فيه الماء والغاز، وهوموجين لأنه الماء والغاز كيمتزجو وأيضا لا يمكن رؤيتهم بالعين المجردة. دونك لو ميلانج دي ليكيد et d'un gaz خليط مكون من سائل وغاز اي توجور ان ميلانج هوموجين، واحد الخليط متجانس. دونك نرد بالك في الحالة ديال السكون، ماشي هنا تقول لي أستاذ راه هنا غير متجانس، لا في حالة السكون حتى كنخليو الكاس ولاش لو فير أوروبو وغنلاحظو بأنه سي ان effectivement c'est un mélange homogène. Les boissons donc المشروبات الغازية gazeuse contient d'un gaz، واحد الغاز اللي كيكون مثلا بحال ديوكسيد دو كربون dissous دائب في السائل. Ce gaz apparaît donc يظهر sous forme des bulles على شكل الفقاعات.